السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم بغيت نشارك معكم كريب بطريقة سهلة وكيجي لذيذ وزوين. خليكم مع الفيديو حتى الاخير، واللي تفرج ما يبخلش عليا بواحد like واشتراك وال partage فضلا وليس امرا باش يبقى يوصلكم كل جديد. وكنشكر الناس اللي داخلين عندي وكيتفرجوا فيا، كنشكركم بزاف بزاف. مقادير مضبوطة وكيجيو لذاذ ورطبين وكيجيو محمرين على هاد الشكل. هنا عندي كاس سنيده، كاس ما عامرش ديال الزيت والطحين، الحليب، 3 البيضات، 2 ساشيات سكر vanillé، وقبيصه ديال الملحة، وواحد شوية الزبدة باش كيجيونا رطبين وبنان. هنا غندير 3 البيضات في الخلاط وغنزيد عليهم 2 ساشيات ديال السكر vanillé باش كيعطيونا واحد المذاق. سنيده، كاس ما عامرش ديال الزيت، واحد شوية الملحة، وطريف ديال الزبدة، كاس عامر ديال الحليب، وكاس عامر ديال الدقيق ولا الفرينة ولا اللي بغيتو. صافي غنديرهم يتخلطوا ونرجع معاكم. هنايا راه تخلطوا مزيان، تخدموا. غنخويهم هنا باش يجيوني ساهلين. هنا غندوز باش نبدا نطيب. هنا المقله سخنات، غادي ندير الاولى بحال هكايا. غنجيب واحد العود ديال cure-dent هو اللي غنقلب بيه. راه كيجيو محمرين وذهبيين، كيجيو زوينين وخفاف. هادو الا بغيتو توجدوهم لوليداتكم لل goûter ولا الفطور الصباح، دهنوهم بالشوكولاط ولا بالعسل ولا ال confiture اللي بغيتو. صافي غادا نستمر بحال هكايا تنطيبهم. راه غير كتسخن المقله وكتبدا دغيا كطيب، كيجيو محمرين وذهبيين. اللي تفرج في هذا الفيديو يدير واحد like واشتراك وال partage باش يبقى يوصلكم كل جديد. وكنقول لكم تفاعلوا مع هذه القناة فضلا وليس امرا بال partage وب les likes. وشكرا الناس اللي داخلين عندي القدام والجداد، شكرا بزاف. كثروا لي من اللايكات ومن التعاليق. صافي هنايا كنبدا نطيب فيه، راه دغيا كتسخن المقله. هادي انا ما زربتش معاكم الفيديو. كنتمنى هاد les crêpes يعجبوكم، ولا بغيتو ديروهم كحلين بالشكلاط، ديروا فيهم واحد ال sachet، 2 ساشيات ديال الكاكاو، ونقصوا من الفرينة ولا ال force باش ما يجيوكمش ثقال. صافي هنايا بقات ليا غير شي حاجة غادا نكملها معاكم وغندوز باش نوريكم كيفاش جاو. كيجيو لذاذ ورائعين والدراري كيحماقوا عليه كيبغيوه. هانتوما هذه هي الطريقة، كيجيو بحال هكايا على هاد الشكل. كنتمنى يعجبوكم، واللي تفرج في الفيديو لايكات وال partage. وشكرا للناس اللي داخلين عندي وكيتفرجوا فيا وكيدعموني، كنشكركم بزاف بزاف. واللي جرب هاد les crêpes يخلي لي في التعاليق ويبارطاجي الفيديو مع الحباب والصحاب. ان شاء الله نلقاكم في فيديو اخر.